اوه يا بابا اوه، اوه يا بابا اوه، اوه يا بابا اوه. اربيلوا باش يشد مدرب ريال مدريد؟ يا اخي بيريز فاش قاعد يخمم؟ والا حاجة واحدة، حاجة واحدة واضحه، بيريز استسلم في هذا الموسم. من اليوم، من اللحظة هذيا، نقول لكم اللي ريال مدريد في الموسم هذايا هو موسم صفري. استسلم بيريز لقوه برشلونة وقوه هانز فليك. يمالا انت علاش ما خليتش الونسو نهاية الموسم؟ علاش تجيب في اربيلوا باش يكمل لك لاخر ال saison؟ هكا كانه بداية النهاية يا بيريز. مدرب هذا شنو باش تعمل معاه؟ باش تهز بيه البطوله؟ باش تهز بيه كاس اسبانيا؟ باش تهز بيه دوري ابطال اوروبا؟ شنو باش تعمل بيه؟ الحل الوحيد انك انت حاليا اربيلوا تكمل به الموسم هذا فقط لا غير. الموسم هذا موسم صفر ريال مدريد. اكتبوا لي انتم في التعليقات، انا ما عادش نحب نحكي على ريال مدريد جمله. اكتبوا لي انتم في التعليقات شنو هو هذا يا اخي؟ هذا مدرب قادر تهز معاه ريال مدريد بطولات الموسم هذا والقاب؟ اكتبوا لي شنو في مخ بيريز، اكتبوا لي.